أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله سبحان الله الله بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله الله الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. سبحان الله الله سبحان الله الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الله سبحان الله سبحان الله الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. سبحان الله سبحان الله والسماء رفعها ووضع الميزان. سبحان الله الله سبحان الله الله ألا تطغوا في الميزان. سبحان الله الله وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. سبحان الله سبحان الله والعرض وضعنا للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. سبحان الله سبحان الله والحب ذو الوصف والريان فبأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان الله سبحان الله فبأي